السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. شهداء لهم الرحمة والمغفرة، والجرحى الله يشفيهم، والمفقودين الله يجمع شملهم، والمأسورين ربنا يفك أسرهم، والنصر حليفا لنا بإذن الله، وما النصر إلا من عند الله سبحانه وتعالى. مواطنين شهداء مدينة نيالا تم إبادتهم من طيران الفلول الإرهابيين، لهم الرحمة والمغفرة، ربنا يتقبلهم. ما يجينا واحد يقول لنا تم قصف وما أدريك ما تم قصف. تم إبادة مواطنين مدينة نيالا من جيش الفلول وطيران الإرهابيين، كتائب البراء والإسلاميين وما أدري معروفين لدى الجميع. نحن دولة 56 لم نجد منها إلا سواء عنفها، لم نجد منها إلا سواء عنفها، لم نجد منها علما، لم نجد منها مياه أن نشربها، لم نجد منها مستشفيات أن نتعالج منها، لم نجد منها طرقا أن نسير بها. مارست فينا أبشع العنف، وليومنا هذا تمارس فينا أبشع العنف. الآن يتم مدن دارفور بأساس حواضن للدعم السريع، يتم مدن دارفور بأساس هم حواضن للدعم السريع. الآن الناس تسعي لإيقاف أن تقف الحرب، ونعم للسلام. الناس تسعي للسلام وتسعي لأن تقف الحرب. وجيش الفلول حاليا، جيش الفلول حاليا مختطفين قرار القوات المسلحة. عشان تعرف الناس مختطفين قرار القوات المسلحة من يومنا هذا. ما عارف ذاتي معروف، المفروض يعرف. يا أخي الناس بتقول نعم للسلام ونعم بالاستقرار، والناس المختطفين قرار القوات المسلحة ما عندهم دخل ببرهان. برهان يمشي بقار، يمشي يوغندا، ما يمشي، هم عليهم بس يبيدوا، عليهم يبيدوا، عليهم يبيدوا أبناء دارفور، حواضن دارفور. تمام؟ لكن نحن عندنا ذرة إنسانية، عندنا ذرة إنسانية، وبنعرف الإنسان معناه شنو في الحياة، وناس بنخاف الله. تمام؟ متربيين بالقرآن الكريم وبمبادئ القرآن الكريم. تمام؟ وين الإعلاميين؟ وين الناشطين؟ ما يجي واحد يقول لي يا أخي عليك الله تم غصب. يا أخي إبادة، يا أخي أسرة كاملة، أسرة كاملة تم قتلها بإبادة بطيران بتكون ما لها وجود في الكون. يسمى شنو؟ يسمى شنو يعني؟ يسمى الدوم حلاوة يعني؟ ما أبادهم، ما أبادهم. أنا بقول كل القوة شمالية جوا، سنار، القضارف، بورسودان، مروي، كل مناطقكم. تمام؟ كل مناطقكم. لكن نحن ما قاصدين مواطن، ما قاصدين مواطن، قاصدين الفلول المختطفين قرار القوات المسلحة. بنعاملوكم يعني معاملة طيبة، الأسير حقكم قاعدين نعامله، نأكله وبنشربه وبنعالجه، بنسوي ليه كما يطلب. لكن الأسير حقنا نحن بتصفوا ليه؟ خوفا منكم، ما عندنا القوة. ما تقول لي مليون جندي، القوة والله الأسي الدعم السريع اللي تشوفوه ما يغارب 2 مليون جندي. نحن مستعدين لأي تحدي مهما كان، وإيماننا عند الله قوي، وإيماننا عند الله قوي. لكن أقسم بالله العظيم الرد حقنا بيكون قاسي، الرد حقنا بيكون أصعب الردود، لكن ما بنوريكم ردنا كيف. ما بنضرب حواضن وما بنضرب مواطن، لكن ردنا كعب ومعنا الله. نحن 30 سنة منظلمين، لا لاقين من طعم الدنيا، لا لاقين أي حاجة، وليومنا هذا مظلومين. لكن أقسم بالله العظيم علمكم دروس اليوم تموتوا ما تنسوها. والناس المواطنين اللي بيتسلحوا، نحن ما بنعتبرك انت مواطن تتسلح. لو بكره جينا سناره ولا جينا القضارف ما تقول لي مواطن شايل سلاح عدو. نحن علينا بحماية المواطن، نجي نحرر المنطقة علينا بحماية المواطن. تمام؟ في حاجة تانية بأساس أبنائنا الموجودين في الشمال، أبنائنا نحن، دي الحاجة الثانية، أبنائنا الموجودين في الشمال تم تصفيتهم بأساس هويتهم، وهم قرابة، وهم قرابة ينتموا لدارفور. تم تصفيتهم أكثر من 200 نفر، تم تصفيتهم في في الجزيرة مدني. كلكم شاهدتوا الفيديوهات، كلكم انتبهتوا للفيديوهات. تم تصفيتهم بأساس هويتهم كهم قرابة، تم تصفيتهم. وأبنائنا في الشمالية في الذهب تم تصفيتهم بأساس هم قرابة ينتموا لدارفور. حتى لو لقوا إنسان ثاني لهجته تتكلم نفس لهجتنا قاعدين بصفوه، تمام، قاعدين تصفوه. لكن اقسم بالله العظيم العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم. نحن ما بنقتل مواطن، لكن والله تدفعوا ثمن الناس اللي ماتوا في الشمالية اللي قتلتهم صفيتهم باساس هويتهم كهم غرابه، والناس اللي في المناجم الدهم صفيتهم باساس غرابه. يا اخي الزول لو جاي مسافر نزل بور السودان باساس لغته لغة من الغرابة قاعدين بتصفوا في القضارف، في بور السودان، في كل المناطق صفيتوهم، تمام. نحن الحاجة دي منتبهين لها. ناس الاخوة تم تصفيتهم، تمام، تم تصفيتهم. ان شاء الله المجتمع الدولي هيدينا بدانها. تلاقوا الكيزان دي اخر نهايتهم يخسروا المعركة، يبيعوا شرفهم باساس اغتصبونا، باساس عملوا لنا، باساس سووا لنا. عارفوا من الناس، لانه عارف افعاله. اخر الحاجة لو خسروا المعركة عادي يبيعوا شرفهم ويبيعوا سرهم، تمام، عادي يبيعوا شرفهم. دي ما ممكن تاني انا اتكلم فيها، انا تكلمت فيها من بداية. لكن اقسم بالله العظيم موضوعنا موضوع نيالا، موضوعنا الثاني موضوع ابنائنا الموجودين في الشمال، في القضارف، في سنار، في الجزيرة، في بورسودان، تم تصفيتهم باساس هويتهم كهم قرابة. والله العظيم الرد بيكون صعب، لكن ما بنرد للمواطن. فرقكم اللي بتشوفوها دي ان شاء الله عن قريب تسمعوا بها في الاحلام. ونحن معنا الله، كل القوة سنار جوا، كل القوة بورسودان جوا، كل القوة شندي جوا، كل القوة قضارف مروي. تحياتي لابطال الدعم السريع، وتحياتي لكل الاشاوس. وما النصر الا من عند الله، اثنين بس، اما نصر اما شهادة.